اليوم كان غادي تلعب الماتش ديال باريس سان جيرمان ومارسيليا، ولكن بسبب احوال الطقس توقف هذا الماتش وما غاديش يتلعب. ولكن باريس سان جيرمان بغات تلعب اليوم واخا احوال الطقس، لان الغد غادي يكون عندها حفل جوائز ال Ballon d'Or، واغلب اللعابه تاعها راه راكم عارفين كلهم لعابه كبار ومرشحين، من بينهم ديمبيلي، حكيمي. ولهذا مارسي ما بغاتش تفوت الفرصة، بغات تقضي عليهم، هذه هي الفرصة ديالها. قالت لهم غدا الا ما جيتوش تلعبوا غادي نربحكم forfait. هنا كنفتح واحد القوس ديال المؤامرة، مؤامرة ديال ال Ballon d'Or ديال اشرف حكيمي، وخصوصا ان ديمبيلي بغى يكسب التعاطف، انه قال لهم انا مصاب، ما غنلعبش. ايوا الخوت اش بان لكم، كاينه مؤامرة ولا ما كايناش؟ الا كانت كتبوا لي في التعاليق.